جعفر الطراف، الطراف يا جعفر وافتح، نحن ما عادش معنا مي. ماشي؟ طراف يا جعفر. بستنى ال avocat عندي. صباح الخير اول شيء. هالشبكة كلها محروقة. الخضرة كلها راحت. كلها راحت. شوفوا هلا وصلت على الطريق، كل المنطقة احترقت، شجر عم يولع هلا، يعني بلش يولع الشجر، شايفين؟